الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قال المصنف غفر الله له: ويتفرع عما سبق أمر آخر جد خطير. ما هو هذا الأمر؟ وأكثر الدعوات اليوم عنه غافلة أو متغافلة. ما هو؟ ألا هذا للتنبيه، ألا وإنه وقوع الكثيرين من المسلمين اليوم فيما يناقض هذا التوحيد أو ينقصه ويخل به. ثم يمثل المصنف ويبرهن على هذا فيقول: ولك أن تتصور أخي القارئ، لك أن تتصور حجم المصيبة، بل الداهية الدهياء والفاقرة النكراء. الفاقر يعني الأمر العظيم، النكراء الأمر المستبشع الغريب. في ماذا؟ حين تقرأ بعض الأرقام المذهلة والحقائق المفزعة التي من شأنها أن تكشف ما تعج، يعني ما تمتلئ به بلاد المسلمين من جحيم الشركيات والبدع والخرافات. وطبعا ستأتي إحصائية بالأرقام، وهذه الإحصائية إحصائية قديمة كتبت من مدة، والله أعلم كيف الحال اليوم، الله أعلم كيف هو. ففي الشام مثلا يوجد في دمشق وحدها 194 ضريحا ومزارا، منها 27 قبرا يزعم من يؤمها، يعني من يقصد أو من يتوجه إليها ويتبرك بها، أنها منسوبة للصحابة الكرام رضي الله عنهم، وليس الأمر كذلك. وفي مصر ثانيا، وفي مصر يذكر بعض الباحثين أن في القاهرة فقط نحوا من 294 ضريحا، كما في الأضرحة الكبرى كضريح الحسين المزعوم. وسيأتي معنا في الخاتمة، سيأتي معنا بيان لتحقيق نفيس بديع لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في مجموع الفتاوى، لعلنا نقرأه فيما بعد إن شاء الله عز وجل، في إثبات أن هذا الضريح المنسوب للحسين رضي الله عنه هذا مختلق، وهذا محض كذب وافتراء وتزوير للحقائق. وضريح السيدة زينب وضريح السيدة نفيسة. ثالثا، وهكذا في السودان يوجد نحو من 16 قبة من أشهر القباب. طبعا القبة عبارة عن بناء يبنى على قبر الميت، كما في قبة الشيخ محمد البرهاني بالخرطوم، وقبة حمد النيل بأم درمان. وفي منطقة يقال لها أبو حراز، هذه منطقة معروفة تقع في الضفة الشرقية من النيل الأزرق، يوجد فيها ما يقارب 36 قبة. طيب ماذا يفعل عند هذه الأضرحة؟ ماذا يفعل عندها؟ وهذه الأضرحة والمزارات والقباب تشد لها الرحال، يعني يسافر إليها سفرا، ويفعل فيها من ألوان الشركيات ما تخر من هوله الجبال الراسيات، يعني ما تسقط من صرف الدعاء والذبح والنذر والطواف للأموات، فيما لا يجوز صرفه إلا لرب الأرض والسماوات جل وعز. ومما يؤسف له أن البعض لا يكتفي بخطيئة الاستهانة بهذا الواجب العظيم، وهو تطهير عقائد المسلمين وعباداتهم والتخلي عنه فحسب. يعني هناك فئة للأسف هي لا تكتفي فقط بهذه الخطيئة، بالتخلي أو بالتغافل عن هذا الواجب العظيم،
وإنما يضيف إلى ذلك خطيئة أخرى، ما هي؟ ألا وإنها لمز من يقوم بذلك. للأسف هذا واقع في هذه الحركات الحزبية كالإخوان أو كغيرهم أو كالتبليغ أو من دار في فلك الضلالة مثلهم، يلمزون دعاة التوحيد ودعاة المنهج الصحيح بأن هذا شرك قد انقضى وانتهى، وهذا شرك يسمونه شرك بدائي وشرك ساذج وما أشبه ذلك. ألا وإنها لمز من يقوم بذلك، ورؤية أن هذا المنهج الإصلاحي في التغيير والمعالجة عقيم ناتج عن قصور في التفكير وضيق في الأفق. حتى إن بعض هؤلاء، بعض قادة هذه الحركات الإسلامية مثلا كالترابي الهالك عامله الله بما يستحق، ماذا قال؟ وهذا مشهور عنه بالتواتر، قال بأن الحركة الإسلامية إذا مكن لها ماذا ستفعل؟ قال سوف تقضي على القبور والمزارات، وسوف تبقي واحدا منها أو تبقي مجموعة منها حتى لا تنتهي دعوة السلفيين ودعوة أهل التوحيد. هكذا في سخرية وفي لمز وهمز عياذا بالله. طيب، وأنه جار في دائرة الاهتمام بالقشور والسفاسف لا باللب والعظام. يقولون أنت هذه قشور وهذه أمور سطحية، لماذا تهتمون بها؟ فأقول سبحان الله، هذا توحيد الله، هذا حق الله العظيم، هذا حق الله على العبيد، هذا الذي من أجله أرسل الله الرسل وأنزل الكتب وخلق الجنة والنار. يقال عنه أنه من القشور والسفاسف لا من اللب والعظائم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. وأكمل في المقطع التالي بإذن الله عز وجل.